سماحة المتولي الشرعي للعتبة العباسية المقدسة سماحة السيد أحمد الصافي دام عزه، نستأذنكم لبدء مراسيم استبدال الراية الحمراء لقائد جيش الإمام الحسين عليه السلام أبي الفضل العباس عليه السلام، وحامل لوائه من الراية الحمراء إلى الراية السوداء، راية الحزن والأسى. كردوس سلام الإمام، سلام خط. ركب صح. كردوس تحية الإمام، سلام خط. ركب صح.
حمد لله وصار يلا عاشور وامتد العمر